اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. تصنيفات الافلام كتيرة جدا، زي الدراما، زي الرومانسي، زي الرعب. في بقى تصنيفات بتبقى تصنيفات مركبة، زي تصنيفنا اللي معانا النهاردة، هو تصنيف المايند بلوينج. هو مصطلح او تصنيف للافلام اللي بتبقى معقدة، فيها غموض وإثارة طول احداث الفيلم. ده غير انها كمان بتعتمد على مفاجآت، سواء في احداث الفيلم او في نهايته، عشان يخليك تقول اما انا كنت بشوف ايه طول الفيلم. النوعية دي احنا بنسميها افلام اللي هي افلام التلاعب بالعقل، او الافلام اللي بتلحس المخ، سواء بسبب نهايتها او باحداثها اللي بتكون اصلا جوه القصة ذات نفسها عبارة عن اكتر من قصة. النوعية دي حلوة جدا جدا، وعشان كده احنا النهاردة الجزء الاول منها اخترنا 5 افلام روعة. حلقة حلوة قوي، اوعى تفوتها، ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس اخترنا فيلم مش مشهور، رغم انه من بطولة جيم كاري، ويمكن موضوع انه كوميديان ده اثر على نجاح الفيلم ده اللي بعيد عن الكوميديا خالص. فيلم من انتاج 2007 بيحكي عن والتر سبارو، وده واحد عايش حياة هادية جدا ولطيفة جدا، لحد ما هيجي يوم ومراته هتجيب له في عيد ميلاده هدية. الهدية دي عبارة عن رواية، الرواية دي اسمها الرقم 23. ويبدأ يقرأ الرواية اللي بتشده جدا، لأنه طول ما بيقرأ بيكتشف إن أحداث الرواية دي فيها شبه من حاجات حصلت في حياته، وبتحل ألغاز من ألغاز الرواية. شوية في شوية بدأت الرواية دي تسيطر على كل تفكيره، وبقى مهووس بيها جدا، ومهووس بالبطل، ومهووس حتى من رقم 23 ده اللي بقى بيلازمه في كل حاجة في حياته، عشان يفكر إن الرواية دي ما وقعتش تحت إيده كده صدفة، ده وقعت تحت إيده بالقصد. يا ترى بقى إيه حكاية الرواية دي وهتوصله لإيه؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. The number. What does that mean? You know. Waco, Texas, and the Oklahoma City bombing both happened on April 19th. You've got to get out. It's coming for you. 4 plus 19 is 23. This is not who you are. The Hiroshima bomb was Dad! 8 plus 15 is 23. 13 years of lies. No more. Don't do this to us. في المركز الرابع اخترنا فيلم روعة من إنتاج 2014. الفيلم ده كل الناس دايما ترشحه إن هو من أهم أفلام التلاعب بالعقل. الفيلم اللي بيحكي عن عميل خاص بيقدر يسافر من خلال الزمن، وده بيخلي رؤسائه في الشغل يسفروه في رحلات معقدة جدا، سواء للماضي أو للمستقبل، عشان يوقف مجرمين قبل ما يرتكبوا الجرائم بتاعتهم. الجرائم دي اللي لو حصلت هتروح فيها ضحايا كتير جدا، لحد ما هيجي يوم ويتبلغ ان دي مهمته الاخيرة قبل ما يتقاعد. بس المرة دي هيطارد مجرم خطير جدا، استاذ في المراوغة واستاذ في التضليل، وبيعتبر هو المجرم الوحيد اللي استعصى عليه من يوم ما بدأ الشغلانة دي. يا ترى بقى هينجح في اخر مهمة ولا لأ؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم اللي بيلحس العقل فعلا ده. Thing was different about me. You're a gift given to the world through a predestination paradox. You're the only one. You're gonna save millions of lives. You must complete your mission. You must lay the seeds for the future. Here you are at the beginning of your new life. I know where I come from. Where do all you zombies come from? You're here to create history and influence what is to come. Time catches up with us all. The path you're on will take you to your destination. في المركز الثالث اخترنا فيلم حلو جدا من إنتاج 2018. فيلم إثارة وتشويق بس روعة، بيشدك معاه من أول ما بيبدأ ولحد آخره. الفيلم ده اتعمل منه نسخة أمريكية من إنتاج نتفليكس سنة 2021، بس النسخة الدنماركي دي أحسن منه بكتير. بيحكي الفيلم عن الضابط أسجر هولمان اللي دايما مديرينه في الشغل بيوبخوه، لحد ما يوصل بيه الحال إنه يتحول للعمل الإداري. يعني بيقعد في القسم يستقبل مكالمات الطوارئ اللي بتوصل للشرطة ويبدأ يحولها للمختصين. طبعا شغلانة مملة جدا،
لحد ما هيجي يوم ويجيله مكالمة طوارئ من واحدة ست بتقوله إنها تعرضت للخطف، وبعد كده الخط بيتقطع عشان يبدأ في سباق مع الزمن مع سلاحه الوحيد اللي معاه وهو التليفون، عشان يتأكد من المكالمة دي يا ترى حقيقية ولا لأ، ولو اتأكد يقدر يعمل ايه عشان يقدر ينقذ الست دي. يا ترى بقى الضابط المعاقب وبقى شغال ضابط إداري هيقدر يحل القضية دي ويقدر ينقذ الست دي؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. I skal ikke blande jer. Kommer mor nogensinde hjem? Jeg er fra politiet. Vi er vogtere. Der er en, der har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Han blikker af. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Jeg tager en 6-årig pige, der sidder alene hjem. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer hjem. Så stopper du. في المركز الثاني اخترنا فيلم دراما روعة من إنتاج 2021. الفيلم الروعة ده اللي ميزانيته كانت 6 مليون دولار بس قدر يفوز ب2 جوائز أوسكار أفضل سيناريو وأوسكار أفضل ممثل، اللي فاز بيه الممثل الرهيب أنتوني هوبكنز. الفيلم اللي بيحكي عن المهندس السابق أنتوني اللي مش عايز يسيب شقته اللي عايش فيها في لندن، لأن دي أكتر مكان عايش فيه وليه فيها ذكريات كتير جدا. بس بنته آن اللي عايشة معاه مضطرة انها تسافر باريس عشان تعيش مع بول، وده بيخلي أنتوني قلقان هو ازاي اصلا هيقدر يعيش لوحده، وآن برضه ما تقدرش تسيبه لوحده لأنه بدأ يظهر عليه علامات غريبة جدا في تصرفاته، لدرجة ان لما آن بتبدأ تواجهه بالتصرفات دي بيبدأ هو يشك في كل اللي حواليه ويشك في نفسه. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده، اللي لو لسه ما شفتوش ادخل شوفه. Saw it in his eyes, didn't know who I was. It was like I was a stranger to him. Just did something to me. I don't know what she's cooking up against me, but she's cooking something up. What are you talking about, Dad? I'm not leaving my flat! I am not leaving my flat! This really is my flat. Isn't it? You see, the situation is very simple. My daughter is of the opinion that I cannot manage on my own. I'm so sorry about this. Why? She understands perfectly. It's important. I explained it all to you. Why do you keep looking as if there's something wrong? Everything is fine. I think she tries to do the best she can for you, Anthony. Everything will be all right. I promise you. There's something funny going on. المركز الأول للنوعية دي من الأفلام أكيد محجوز لتحفة كريستوفر نولان، الفيلم اللي من إنتاج 2010 وبيحكي عن العميل الخاص كوب. ده عميل من نوع خاص جدا لأنه جاسوس متخصص أو حرامي تجسس للشركات، بيقدر يسرق معلومات مهمة جدا من العقل الباطن بتاع أي حد وهو نايم من غير ما يحس. كوب اللي مطلوب أصلا تسليمه عشان شغلته دي بقاله سنين ما بيقدرش يشوف أسرته ولا يقدر يرجع لبيته تاني، لحد ما هيجي يوم ويجيله عرض من واحد من الأغنياء جدا اسمه سايتو، اللي بيطلب منه بس مش المرة دي انه يسرق افكار من عقل واحد، لا ده بيطلب منه المرة دي العكس، انه يزرع فكرة في عقل اكبر منافس ليه وهو روبرت فيشر، ولو نجح في المهمة دي هيقدر تاني يرجع يعيش حياته عادي زي ما كان زمان. وده خلى كوب عشان ينجح في المهمة دي يكون فريق خاص جدا مكون من أرثر وإيمي ويوسف وإرياندي، الفرقة المتخصصة في كل شيء. يا ترى بقى الفرقة دي هتقدر تنجح معاه في المهمة المستحيلة دي؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو الأول معانا النهاردة في حلقة النهاردة. I have it under control. I hate to see out of control. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة
اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام. سلام.